إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، أعزائي المشاهدات، مرحبا بكم في فيديو جديد ديالنا اللي هو بغينا نديرو يعني واحد الدرس اللي هو مهم جدا اللي كيكون في الامتحانات الجهوية. إذا ألا وهو subordonné circonstanciel de la conséquence ou bien l'expression de la conséquence، يعني ديال النتائج. أولا غادي نشوفو يعني التعريف ديالو. لا كونسيكونس est tel fait un événement entraîne par une action si le résultat d'une action. إذا هي حقيقة واقعة، يعني أنه هي حقيقة واقعة يقودها فعل ما إنها نتيجة فعل. مزيان، قبل ما نبدا في هذا الشرح اكثر، اذا مرحبا باللي جداد ومرحبا باللي قدام. اللي جداد كنتمنى لكم دعمونا بهذاك الاشتراك وتضغط على الجرس ليصلكم اي جديد ما بغيتوه. الا عندكم شي درس اخر بغيتو نشرحوه، ديروا العنوان ديالو في يعني في التعليق، حنا نردلو على التعليق. هذا درس بسيط جدا وتيكون في الامتحان. اذا قلنا لكم هي واحد الواقعه، يعني النتيجه ديال الواقعه، النتيجه ديال الفعل. لا كونسيكونس هي النتيجه باش تفهموا. لا كونسيكونس هي النتيجه. لا كونسيكونس هي النتيجه ولا نتائج الكونسيكونس. اذا اوتي هي الادوات اللي كتبين لك انه واش كاين، يعني الادوات اللي كتبين لك انه راه كاين لا كونسيكونس في التكست. اذا الله يجزيكم بخير. الا قالوا لكم حيت كاين في السؤال الاول ولا الثاني كيكون على هاد لي سوبوردوني او بيان لي زيكسبرسيون، اما لو بيت لا كوز لي كونسيكونس الى اخره. الا بان لكم، الا قال لكم غولفي دون لو تيكست اون فراز كي اكسبريم لا كونسيكونس، نتوما تيبحثوا على واحد من هاد لي زوتي. هادو خصكم تحفظوهم، هادو خصو يكونوا في الراس وتعلموا بانهم ديال الادوات ديال لا كونسيكونس. يعني كاين دونك كاين انسي par conséquence aussi en conséquence alors tellement si plus هنا كيكون سي بلس adjectif، يعني سي بلس واحد النعت بلس كو ياك. اذا de sorte que de manière que si bien que مزيان. اذا هادو الله يجزيكم بخير خصكم تحفظوهم ياك باش الا مشيتو مثلا اللي قال لكم غولفي دون لو تيكست اون فراز كي اكسبريم لا كونسيكونس، اش غادي ديروا؟ غتبحثوا على واحد من هادو. الا كان دونك مثلا لقيت سيدي هاد الجمله il parlait tellement qu'on ne l'écoutait plus. اذا لقيت هاد الجمله انا خصني هاد الجمله نبحث على واحد من هادو. الا كاين اذا دونك ما كاينش هنا، اذا انسي ما كايناش هنا، باغ كونسيكونس ما كايناش في هاد الجمله، والسي ما كايناش، اون كونسيكونس ما كايناش في هذيك الجمله، الو ما كايناش. اذا تيلمونكو تيلمونكو هي هذه، ها هي. اذا هذه لا فراز كي اكسبريم لا كونسيكونس، يعني ها تيلمونكو. يعني اذا لقيتو يعني غادي ناخذ هاد الجمله وغادي نحطها لهم كيما هي ورقه التحرير كيما هي. اذا المهم من هذا الدرس هو انكم تحفظوا هاد لي زوتي ياك، تحفظوا هاد لي زوتي باش علاش؟ باش الا مشيتو الا قال لكم غولفي دون لو تيكست، حيت راه كيكونوا اغلبيه كيكون لا كونسيكونس او بيان لو بوت او بيان المهم لا كونسيكونس لو بوت لا كومباريزون يعني لا كونسيكونس لو بوت لا كومباريزون. هادو كيكونوا بزاف او بيان لا كوز كذلك لا كوز. اذا دونك الا كان دونك الله يجزيكم بخير، الا قال لكم اكسبريم غولفي دون لو تيكست يعني استخرج من النص جمله تعبيريه عن النتيجه، يعني خصك تقلب على هاد الكلمات ولا هاد العبارات التي تدل على، اذا هاد العبارات تدل على انه راه كاين اكسبريسيون دو لا كونسيكونس. يعني دونك لقيتي دونك في النص،
خذ هذيك الجمله اللي فيها دونك كامله وحطها ليهم. انسي كذلك با كونسيكونس يعني دونك يعني اذا انسي با كونسيكونس كذلك يعني النتائج اوسي en conséquence alors إذا tellement que c'est plus adjectif يعني adjectif يعني مثلا grande ou bien إلى آخره. إذا l'adjectif ناعم de sorte que de manière que si bien que. هادو الله يجازيكم بخير خصكم تحفظوهم ويكونوا في هذا الراس. علاش؟ علاش انه كيطلبوا في الامتحانات الجويه دائما كيطلبوا. راه درت الفيديو ديال الكومباريزون اللي ما شافوش باش يشوفوا راه ساهل وبسيط وبسطتو. كذلك اللي ما شافش ديال لو بوت يعني اكسبرسيون ديال دو بوت يعني راه حتى هو درتو يعني شوفوه الله يجزيكم بخير. اذا ما كاينش الا انكم تحفظوا هذا الشيء. هذا الشيء بسيط جدا غادي تحفظوه. هذا الشيء اللي هو مهم هنا في هذا الدرس. هذا الشيء اللي مهم في هذا الدرس. الا عرفتوا هادو راكم عرفتوا الدرس، راكم راجعتوا الدرس. ها هادو عرفتوهم بانه ديال الكونسيكونس. باش الا مشيتوا للنص اللي لقيتوا شي واحد من هادو يعني غادي تخرجوا لهذيك الجمله اللي فيهم. الا قال لك غولفي دون تيكست يعني اكسبرسيون de but. إذا comme elle parlait tellement qu'on ne l'écoute plus مثلا. إذا أحييكم جميعا. لا تنسوا الاشتراك للقناة لتشجعونا وكذلك ليصلك أي جديد. إذا ودعائكم لصالحنا هو تشجيع أكثر وجهد أكثر وشجاعة للأمام. إذا ما تنسوش الاشتراك كذلك. إذا أحييكم شكرا إلى درس آخر.